هاي البنات لهنا كي كملنا العرس ان شاء الله فات كل شيء على خير. هادو حويجات المراة كامل لميناهم هنا، مولات العرس هي معانا تمدلنا كريمة. الله يعطيها الصحة، حمرت لي وجهي. واحد الماكلة ما شاء الله، غير اللي يخرج قالوا لي حضرنا عراس، صح حضرنا عراس تاع طب تاع شخصيات، مش كيما العرس هذا. ربي يحفظك تعيشي، الحمد لله والله الحمد لله. بوراك، الشوربة، شخشوخه، la salade César، كلش ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شكرا، ربي يحفظك وربي يهنيها ان شاء الله. بارك الله فيك، شكرا. السلام عليكم، وش حوالكم الزينات؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير ومتهنيين يا رب العالمين. la vidéo تاعنا اليوم فيديو ممتعة جدا، فيديو معمره بالافكار، معمره بالتدابير، معمره بال على بالي بلي تحبوا نوع من هاد les vidéos، وانا شاركت معكم بكل حب وديتكم معايا لهنا الولاية باتنا. كان عندي عرس لحوالي 300 شخص في قاعة بن فليس اللي جاية في باتنا. البنات الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. نقولوا بسم الله على بركة الله، ندخلوا la salle، شوفوا لي ديك الاناقة، شوفوا لي هذيك النظافة، شوفوا لي هذاك النظام، شوفوا لي هذاك الترتيب، يعني روعه روعه روعه، يخزي العين قالهاش المصري. والله نفرح كي ندخل نلقى les salles كيما هادو، نفرح كي نلقى الماعن هكا ون présenter، كي نلقى البرم باش نخدم، السحونه، كل شيء تاعهم luxe، même chambre froide تاعهم واسعة نظيفة تهبل تهبل، يعني تهز لك salade تاعك تخدميها بكري تهز لك الخير والبركة وحاجه ما تفسد لك فيها، روعه. يعني ليا شرف عظيم اني خدمت في هاد la salle بن فليس. البنات راهي تاع باتنا، même ال prix تاعها يهبل، ما على باليش انا est-ce que نقدر نهضر ال prix ولا لا لا، puisque سقسيناهم روعه. يعني par rapport هنا لقسنطينه ال prix تاعها يهبل، يعني راهو عندنا حنا ال double تاع ال prix تاعهم وروعه. يعني عجبتني صراحة، متوفر فيها كلش، هذا هو الشيء اللي عجبني، النظافة، النظام، même اصحاب la salle، كلش يعني كل شيء روعه، المعاملة، التربية، اخلاق ما شاء الله، يعني عاملونا بمعاملة رائعة. نقول لهم الف شكر قاعة بن فليس اللي جاية في باتنا. هنا نديتكم chambre froide، ها les chefs اللي يحبوا يجي ولا هاني صورت لكم تديو يعني نظره. وان شاء الله يا ربي ما تكونش اخر مرة خدمت فيها، ان شاء الله يا ربي تكون ليا بزاف زيارات تما، لانه عجبتني وريحت فيها والحمد لله. انا والله نحب يا البنات les salles كي نروح ليهم كيما هكا نلقى كل شيء متوفر فيهم. ال chambre froide عندهم زوج، هاي الاولى وزدت صورت لكم ال deuxième، هاي ليك لهنا البنات. يعني بسم الله ما شاء الله. حكمنا البرم كاول حاجة. هنا راني مع متربصاتي البنات اللي قراو عندي في باتنا، اكيد على بالكم باللي درت formation في باتنا وكنت وعدتهم باللي نديهم، واكيد لازم نوفيو بوعدنا. اديتهم معايا. اول خطوة كيما راكم تشوفوا ديما كي ندخل la salle malgré راهم نظيفين، بصح نحكم يا البنات نجرهم كامل البرم، ما تدري هذا دبان هذا هاكو تعرفوا اعزكم الله. ديما البنات لازم نحاولوا قدر الامكان نحافظوا على النظافة تاع المكان تاعنا ولا تاع الحوايج اللي نخدموا بهم. هنا الشباح الله الله كيما راكم تشوفوا الشباح تهدر وحدها تهبل تهبل يا البنات. رانا مدايرين formation قوة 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 تاع الشباح، شباح السفرة، اللوز، الجوز، pistache، l'ananas، بزاف فيها حوايج هاد الدورة. هادوما ارقامي البنات، اللي حبيتوا تشاركوا في الدورة ما تراطيوش، لكن حابين ديروا مشروع ما تراطيوش، صدقوني يا البنات والله راني نهضر لكم وننصحكم من قلبي. اي وحده عندها كاميتي وحابة تتعلم وحابة تكون عندها هكا بلاصة هكا في المجتمع سبحان الله، وحابة ما ندري وبالك كاينين نساء قاعدين هكا في الدار ولا كيما اللي يخدموا كامل معايا ولا غير ماكيتات في البيت، وكاينين اللي خدامات الله يبارك والله، كاينين اللي خدامات وعندهم طموح انهم يخدموا وينجحوا ومشاريع هذه ناجحة بربي ان شاء الله. هاي لكم السلة تاعي ال rose هذيك حاطه فيها البنات الروبو تاعي، البريكه تاعي، bras mixeur، الماس، puisque نقول لكم الاكاديمية la salle اكيد ما توفرش الحوايج هادو، مش حتحط لك روبو ولا bras mixeur ولا الماس باش تخدموا هادو الحوايج، يجيبهم معاه ال traiteur. هاي السلة تاعي، وهاي ليك ال vitamine C من هي مكسل كما شفتوا. هذا القضيان تاعهم الحقني، القضيان تاعهم كما راكم تشوفوا. وبديت هنايا البنات ننصب على بركة الله. واش عندي؟ عندي جاري، عندي بوراك، عندي شبح السفرة البنات، درتها لها بطريقة تقليدية ماشي يعني sirop، طيبتها لها باللحم. وعندي البنات الشخشوخه تاع تريده الطاجين كيما نقولوا حنا في قسنطينه. وهنا كل واحد كيف يقول، كاين اللي يقولها النعمة، كاين اللي يقولها الشواط، كاين اللي يقولها شخشوخه، كل واحد كيفاه. هما normalement تاع باتنا يقولوا شخشوخه. شوفوا عفوا البنات، هنا راني قاعدة نحط في اللحم هنا انا ومتربصاتي، وللامانة راهم بزاف بزاف ناس يعني intéressés، وبزاف ناس بعثت لي على الدورة. قررت اني نعاود ندير دوره تاع طبخ الاعراس والجماعات في اكاديميتي اللي هي اكاديمية بنت الشرق، راهي متواجدة البنات في قسنطينه nouvelle ville. اللي حبت تحضر formation نقول لك مرحبا بك، راح تحضري formation تتعلمي الطبخ على اصوله من الصفر، وتزيدي تعلمي ال quantité، وتعودي تخرجي معايا للعراس وتخدمي معايا في العراس بربي ان شاء الله. الخرجات الاولين كامل يكونوا pratique، يعني تشوفي ال pratique تتعلمي شوية تهزي، ومن بعد تعودي خدامه بربي ان شاء الله، وتخدمي على روحك كيما اي شخص يعني حاب يخدم وحاب يطور من روحه. نقول لكم مرحبا بكم. هذوما الارقام تاعي البنات، راني مدايرتهم من اجل العمل فقط، يعني اللي حبت تعيط لي على جلت باش تسجل في formation، والله عندها عرس حابة ت réserver، نقول لك مرحبا بك حبيبتي. هنا البنات راني نخرج لجميع الولايات باذن الله، ونطيبوا les plats كامل traditionnels، كلش اي حاجة حبيتي طيبيها راني بربي ان شاء الله نكون معاك وحاضره في عرسكم بقوة. شوفوا لي ديك الاناقة، شوفوا لي داك الجمال، شوفوا لي داك النظام، شوفوا لي النظافة، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. عجبتني vraiment، عجبتني صح. ديكورها هادئ، الالوان اللي فيها هادئة جدا، يعني شابو للناس اللي اختارت هذا ال décoration والناس اللي دارت هذا التصميم وهذا، يعني vraiment عجبتني. على واه عجبتني البنات؟ على بالكم باللي انا نعشق الديكور ونعشق على بالكم باللي الامورات هذه نموت عليها. عجبتني puisque les couleurs اللي فيها يعني هادئة كامل، وجاية في ال blanc، جاية في الترابي، جاية ما كاينش الوان بزاف، وكل شيء تاعها حطه. والله هي اللي دارت عرسها. شوفوا البنات، ما هو publicité ما والو، انني رحت خدمت العرس وروحت، يعني سلكت دراهماتي في عرسي وروحت. انا la salle عجبتني، حبيت لله في سبيل الله اني نحط puisque حوايج كيما هكا يكونوا يستاهلوا، ما فيها والو. الانسان كي يحط هكا ويعاون خو. راهي جاية في باتنا البنات، في باتنا، واللي عندها عرس في باتنا وحبت تجيبني اكيد اني هنا واجدة. هنا كيما راكم تشوفوا هاني حطيت نقلي برمتي. ديما نعطيكم نصائح البنات، ولا اي واحد يعني يحب يتعلم ولا يهز، ديما البرمة تاعك قليها على قد ما تقدري وقولي ما قليتش، قلي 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 وقولي ما قليتش. نقليوها bien كيما راكم تشوفوا. هنا راني plan de travail تاعي ديما ننظف يا البنات، ننظف قبل ما نحط اي حاجة، نخدموا على نظافة. والله ما تقولوا لا تصوير لا والو البنات، والله هكذا انا والفت هكذا في داري، même في الاكاديمية تاعي، même في هكا وين نروح، يعني نحب ننظف من ورايا. وهذه هي نعلمكم ديما، والبنات اللي معايا ديما اللي يقراو عندي ديما نقول لهم حاولوا انكم لاش تستعملتي مغرف، حاولي انك تشليها وترجعها لبلاصتها. ساحلك شوية زيت بال papier essuie-tout ومسحيه، ساحلك شوية طاحلك par exemple شوية بصل في الارض، حاولي انك تهزيه. يعني كل ما يخدم الانسان ينظف من وراه، مش راح يخلي من وراه الوسخ، راح تكوني تي à l'aise وتخدمي بنظام وتخدمي بنظافه. كيما شفتوا لهنا البنات، انا مع salade César، هي كانت خيرت في الميني تاعها salade César، ويعني دارت bonne affaire ولا غير تهبل يا البنات. شوفوا تهبل بالنسبة للحاجة présentation، حاجة بنينه بالبزاف وتتكل. شوفوا السحونه رجعوا فارغين، صدقوني ريشه تاع السلطة ما رجعت، و en même temps ماهيش مكلفة. انا ديما نحب ننصحكم البنات، والراي الاول ديما يرجع لمولات العرس، حنا المهم نمدو النصائح تاعنا. mais بزاف بزاف مليحة salade César، خفيفة وتتكل على ال macédoine والعفسه ديك تاع ال betterave والسناريه، اكيد حتى هذيك مليحة. l'hors-d'œuvre لا يغنى عليها حبيبتي بص لا كيف يقولوا لا يعلى عليها بصح يا حبيباتي، انا ديما نحب كيما نقولوا نعطيكم افكار اللي تساعدكم، وان شاء الله يا ربي كل وحده تتبع في قناتي تستفاد منها ولو بالقليل. هنا جاوكم شباح السفرة، الله الله شكون اللي حابة تتعلم الشباح السفرة على اصولها يا البنات، صدقوني formation قوة قوة قوة. حنا مدايرينها ب 450 الف البنات، بصح شوفوا par rapport الشيء اللي رايحين تتعلموه vraiment ما تراطيوش هذا. هاد الدورة، parce que على بالي واش قاعدة نهضر، وكون جات نقدر يعني اني ال formation هذه ندوبلي لها في السعر تاعها، ندوبلي لها وقليل فيها. على واه؟ parce que vraiment رايحين كي تاكلوا شباح وكي تتعلموا الشباح هذه تتعلموها على اصولها، ومشي من ولا يخدم الشباح، مش روح روح وقول هذه شباح. شوفوا البنات، ديما كي نهضر معكم عن خبره. كاينين بعض الاحيان هكا نروح للعراس يجيب لي مولات العرس الشباح، صدقوني واحد الوقت رحت للزواغي كانت عندي normalement sur pâte برك، ايا حطيت نطيب الشباح، والله يا البنات مع حطيت هذيك الشباح تفلقت لي في la sauce، تفلقت ما غلات ما والو، même pas غليه هكا خفيفة تفلقت، ما شربت الاخر ما والو. عكس هذه شوفي تغلي ما تتفلق، ما ديرلك شوفوا تشرب تجي مبومبيا لداخل، تجي شاربه. صدقوني الشباح من اروع ما يكون. اللي حابة تتعلم الشباح يا خاوتي تجي عندي، والله غير تتعلموا الشباح على اصولها. مانيش مارفه نعمق ولا نهضر بزاف على les formations، mais الشباح هذه متاكدة بلي رايحين تجيو تتعلموا ورايحين بربي ان شاء الله تنجحوا فيها وتستعتمدوها كمشروع، لانه ماهيش متعبة وفيها دراهم صراحة. هنا البنات الدجاج تاعي حمرتو، هذا تاع الشخشوخه جا بنين يهبل، malgré راهو دجاج يعني عادي، بصح اي دجاج يا البنات في العراس يحتاج ال four، يكذب عليك لازم له ال four، لازم يخرج من البرمة يشيح شوية، تبلاصيه في البلاطو تاعك تدخليه لل four. لاش درتي عرس في الدار لازم لك ال four، نقولها بكل صراحة، لازم لك ال four اللي يحمر لك الدجاج تاعك. ما تقدريش تحمري طيبي الدجاج غير في البرمة، parce que هذا عرس ماهوش يعني تاع الدار. ولا انا الشخشوخه ما كثرتش la sauce البنات نهائيا. هذا الجاري تاعي لهنا راهو يبقبق كيما راكم تشوفوا، الله الله. وها روحوا لهنا تشوفوا شخشوخه الحراير، روحوا تشوفوا الباتنيات الحرات اللي نوجه لهم تحية عظيمة، تحية كبيرة جدا، ونقول لكم ربي يحفظ لكم يديواتكم. ونوجه تاني تحية كبيرة جدا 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 لطاطا فريدة اللي نقول لك حبيبتي تحية عطرة ليك، عيطت لي وشبعتني بكلمات طيبة، حسيتها نابعة من القلب. والله يا البنات هي تهضر وانا عينيا هكا يدمعوا من كثر كلماتها الطيبة. قالت لي jamais تجرأت وعيطت لوحدة، ما فهمتش على واه انتي بالذات درت هذاك ال courage وعيطت لك. انسانه بزاف عفوية، انسانه بزاف gentille، نقولها كيما تحبيني حتى انا حبيتك هكا من صوتك ومن كلماتك. نقول لك شكرا شكرا شكرا، بارك الله فيك، ربي ان شاء الله يجعلها في ميزان حسناتك. ساعات والله يا البنات كلمة طيبة فقط تلقيها باللي تحسن من مزاج تاعك. هنا كان الهواء تعرفوا البرد وكان الجو مليح بزاف، نحب انا الاجواء هذه. انا صراحة انا منين نخدم لازمني nettoyer البنات، جينا نيطوايو الحق تما كاينين اللي يغسلوا يديروا، هما نحاولنا من يدينا قالونا ننظفوا وحدنا ونديروا وحدنا، ربي ان شاء الله يعينهم وربي يقدرهم. هنا la salle هذه تاع وين يتعشاو الرجالة، جيت صورت لكم شوية مقاطع هذاك البوراك. هنا راني طالعه تاني الفوق نصور لكم الكاطوات ونصور لكم الحطه تاني، ما خليتهاش في قلبي، قلت بربي ان شاء الله نطلع ونصور لكم، نعطيكم يعني كمقاطع يقعدوا souvenirs، سواء لما لين العرس ولا هكا. انا نحب هكا نخلي les souvenirs هكا في قناتي. كيما شفتوا داروا les fruits هادو يهبلوا les gâteaux تاعهم. شوفوا البنات في حياتي ما تشهيت كاطو وما نسخفش على les gâteaux ومانيش تاع كاطو، ولكن هنا بالذات تشهيت الكاطو وسخفت عليه، يعني سخفت عليه ما تصورش قد ما قلت لهم مزية ما نتوحمش، قعد لي في قلبي هذاك الكاطو، تمنيت اني ندوق منه شوية تمنيت، ماشي يعني انني ما نحبش الكاطو، والله ما نحب les gâteaux، بصح عجبني الكاطو هذا وتشهيته وحسيته هكا جديد، حسيته نضيف، حسيته هكا واحد الزي هكا، تمنيت قلت لكم اني ندوق منه. هبطونا يعني الحق العشية القهوة وشوي غريبيه ومقروض، يعني يهبل الله يبارك المقروض، انا vive المقروض نموت عليه. المسمن هادو يهبلوا، حتى انا كي نشوفهم يا البنات المسمن نموت انا هكا على حاجة مالحة نحبها بزاف بزاف، حاجة حطه بزاف، حاجة classe روعه. كيما شفتوا لهنا البنات داروا معجون العنب ومعجون normalement كرطوس، حاجة واحدة اخرى مشماش، والله ما تولات البنات كذا نصور بصح والله ما تولات. المهم هنا وين يستقهواو ولتحت وين يقعدوا الصمام دايرين les tables تاع وين يستقهواو الفوق. كيما مدايرينهم من لهنا السيلوفان من الفوق. oui عندها الحق، les tables هذوك الله يبارك غاليين بزاف، ومشي تاع اللي ياكلوا فيهم، سما كون ياكلوا فيهم حين يوليو حاله. هنا تاني ما نساوش نوجهو تحية كبيرة جدا لمالين العرس، الام العروسه، الاب تاعها اللي كانوا في القمه، ناس بسم الله ما شاء الله، يعني روعة روعة روعة. صدقوني الأب تاعها شوفوا واقف مع العرس مسكين ويقضي ويروح ويجي، والله يا بنات حتى نغاطني، قلت يعني شوفوا هنايا نخدم هكا وعيني هكا مسكين داخل خارج، كش ما تحتاجوا، كش ما خصكم، كش ما هكا، كش ما هكا. والحمد لله يا رب العالمين فات عرس كيما حابين. وشوفوا لهنا البنات الشبح كيفاه مستيك، يالله الله، والحبه قد خوتها. شوفوا لي ديك لانانا تهبل تهبل، دارت شبح اللوز وشبح الجوز كيما راكم تشوفوا، وحطينا حبيبه بحبيبه. وهنا راني ندريسي في الاخر تاعي، والله صورت غير لقطات فقط ديال البنات puisque ما جبتش ال support تاعي. وفي العراس كيما على بالكم يعني ما نبازيوش على التصوير بزاف كيما تبازي على الخدمة. هنا salade César كيما راكم تشوفوا، هاي ليك لهنا وجدت لها كلش la mise en place تاعها باش نبدا البنات direct ندريسي في الصحونه. هنا هادو العظام راهم بين الشخشوخه وبين la salade. هذاك ال pain de mie كيما راكم تشوفوا حمصتو اكيد بالتوابل تاعو بكل شيء لحتو في الاخر. هنا كيما راكم تشوفوا ركزوا لي البنات على النظام، راني شوفوا والله ما البنات منفوخ ما والو، راني والله نخدم بضمير وديما نخاف هكا على حوايج مالين العرس، ونحس كاني شوفوا ديك la brillance اللي في الشبح الصفراء، نحس كاني رحت نخدم عرس تاعي، ما نحسوش باللي عرس تاع ناس، هكا راح نخدم مجرد اني نسلك فقط ونروح. هنا اكيد البنات اللي ديما يهضروا لي على les gants اكيد كي نكونوا دريسي ولا ما لازمش تقيسي حاجة بيدك، puisque على واه puisque direct هذه دوكا حتى تكل كيما la salade راح تتكل، ما لازمش نقيسو هكا بيدينا. mais كي يكونوا نخدموا في حاجة ولا نتبلوا في اللحم ولا par exemple نخدموا في بوراك رايح تتلع على النار، يعني ما تخافوش ما يكون فيها لا ميكروب لا والو داخله باش طيب، سواء في كوشة ولا راح طيب على النار ولا. mais هنايا لازمنا نستعملوا les gants كيما راكم تشوفوا. كل شيء نخدموا من قلبي كيما راكم تشوفوا البنات. la salade نخدمها، شوفوا النقطة الزايدة ما نحبش خلاص نلقى فيها حاجة ناقصه ولا. وشي هو البنات اللي هنا برك كيهزوا هذوك les serveuses و les serveurs كيهزوا ساعات هكا، ولا كان مسحتي صحن هكا وشفتو كيفاه بالشريوات يدوح رايح جايح يتخمج هذاك الصحن هاكو تعرفوا. بصح من عندي انا عليك امان الله يخرج منظم مستيكي كيما حبوا قلبي. هذه هي، ما نطلقش الصحن وما نطلقش الحاجة حتى نلقاها voilà تهبل. سخفت على هذاك البنات اللي منهيت اللي قدام المسمن، قولوا لي واش اسمه، والله لا على بالي واش اسمه. Normalement تشارك يهبل تشهيتو ما تصوروش قدامه. المهم كيما شفتوا لهنا هم حطوا لهنا la table الفوق ستيكا والحالة روعه. نقول لهم يعطيكم الصحة، نقول الفاتن ربي ان شاء الله يهنيك حبيبتي، وربي ان شاء الله يرزقك بالذريه الصالحة، وربي ان شاء الله يخلي لك والديك تاج فوق راسك. هذه هي حبيباتي. هنا درنا fromage، ال fromage اللي نستعملوه في salade César ديما نحب la matière تكون المليحه البنات، ما تستعملوش اي فرماج، ديروا غودا ولا ديروا الاخر ماشي موتزاريلا، ديروا غودا ولا ديروا شيدار بزاف بنين وفيه هذيك الحموضة تعجبني بزاف. شوفوا لي البنات اللي هنا هاني نديكوري كل صحن نعقبوا عليه، لازم بيدينا كل صحن لازم يجي كيما خوه. لهنا يا البنات هبلوني بالزيادة، واش نقول لكم يا حبيباتي، اول مرة نروح العرس هكا ويصرى لي كيما هكا، la salade وحبوا زيادة، البوراك وحبوا زيادة، قلت لهم jamais تصرا هذه. وشي هو كيجيكم مول العرس يعني بصفة شخصية تحشمي ما تلقايش يعني la réponse. انا هذه هي salade César اللي درناها. صدقوني يا البنات والله يرجع كل شيء فارغ، و la preuve دوك نصور لكم يعني تشوفوا كلش، surtout الرجالة نساء شوفوا شغل قهوة retard خلاص، يعني عاد 8 حنا déjà نعشيو وكاينين واحد المجامع قاعدين يسقهواو، هزوا لهم القهوة بعد حطوا لهم العشاء automatiquement مش حياكلوا بزاف. بصح الرجالة والله كل شيء رجع فارغ، وهذا هو الشيء اللي فرحني ويفرح اكيد مولات العرس. هنا هاني مستيكيه كلش اموراتي، وجدت كلش، la salade تاعي ديتها ال chambre froide حطيتها في هاي حطيتها هنا في ال chariot ات ونديها لل chambre froide. كلشي نظمته، كلشي مشيتو زنقه زنقه. شوفوا صدقوني يا البنات والله ما نتعب. شوفوا شفتوا متربصاتي كيفاش يمسحوا في ال chariot. عودتهم على النظافة، قلت لهم لازم تخدمي وتمسحي، تخدمي يسموك تخدمي وتمسحي، ما تخليش من وراك نهائيا حاجة مسخه. هنا جابوا لنا القهيوه، الله الله، حنا وهذوك اللي normalement يغسلوا الماعن. المقراض يا البنات وحده المقارد، واش نقول لكم، يهبل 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 هو والشخشوخه، يعني عطاها الصحة اللي خدمتها، يعني vraiment صح صح. مقروض وعليه الكلام. شربت قهيوه هنايا وجيت لهنا البنات. تاني لهنا هذا الفلفل هي اللي دارته الحق، انا دريسيتو برك، حطيت كلشي لهنا في الصحونه. وهاوليك بوراكي العزيز اللي جاب succès عظيم في العرس. جاب succès يا البنات، اللي يجي يحوس على البوراك. شوفوا جا croustillant، جا قليتو على اخر دقيقة، يعني سخون يهبل يهبل، جا روعه والله. ما تقولوا بنات تشكر في روحها ولا تشكر في خدمتها، والله هاي الصورة راهي تعبر عن نفسها والله. لا لا البنات، هيا خلوا لي في les commentaires. والبنات اللي حابين يديروا formation، يتعلموا الطبخ، يمشيوا للعراس، يخدموا، ولاش تتعلمي لدارك، تعلمي ال quantité، تكوني محترفه، ما فيها والو. انسان كي يخدم والله يزيد في روحه، ما فيها حتى حاجة. الخدمة عمرها ولا كانت عيب، بالعكس الخدمة غير المراة الفحله اللي تقدر، يعني هي اللي تحب تخدم وتحب تطور من روحها. اللي حبت هادو هما الارقام تاعي، رواحي لي حبيبتي الاكاديمية نديروا formation. بالنسبة لل formation تاع الشباح قلت لكم دايرتها 450 الف باش كي تكونوا تعيطوا لي يكون على بالكم. وبالنسبة للدورة تاع الطبخ الاعراس والجماعات المدة تاعها 3 ايام، مدايرتها البنات ب 3 ايام، مدايرتها ب1.5 مليون، كيما مدايرتها كيما مضاني نديرها. المهم اللي حبت تشارك تجيني برك الاكاديمية ومرحبا بكم. بربي ان شاء الله تكونوا معايا هنا في العراس. العراس الاولين كامل تخرجوا تزيدوا تتعلموا ال pratique. هنا شوفوا البنات في ال chariot هم دراري صغيرين على كيف يخدموا، والله يعجبوني انا الدراري كيكونوا هكا يدخلوا لل domaine هذا روعه، يعني domaine نظيف وفيه مدخول والحمد لله. هنا هذه الشخشوخه كما راكم تشوفوا نحطوا فيها، شوفوا سخونة تغلي البنات، كلشي سخون، يعني même القصاع تاعهم inox روعه يحكموا السخانه. شوفوا البنات هاولو فار خارج منها، كلشي نحطو سخون. انا وقت نبدا ندريسي كيجيني لي يجيوني les serveuses les serveurs حطوا لي المجامع، نبدا البنات لهنا نحط، يعني ما نحطش قبل هكا ونخليها باردة هكا، ونحط كلشي سخون، la sauce والجاري نقص عليهم petit feu. البوراك هذاك وين طاب درسيناه في الصحونه، ديكورينا هكا على الخفيف كما راكم تشوفوا. حطينا الدجاج زوج بخار تاع الدجاج وحطينا طرف تاع اللحم في النص، وجات شخيشخه الله الله ما شاء الله. هنا الشبح كما راكم تشوفوا، شوفوا la sauce تاعها البنات جات عاقده وجات الصوص صافية الدمعة كما راكم تشوفوا. نصفيها 2 fois ولا 3 fois، نصفيها في الشاش نخليها لازم تلمع، جات بنينه والله ما رجعت منها طرف. هذه هي البنات même les hors ولاية حابين تعلموا شبح السفرة ارواحوا عندي الاكاديمية بنت الشرق وتعلموا البنات. ماشي غير شبح السفرة، اي فيها بزاف البنات، فيها شبح السفرة تاع اللوز تاع الجوز وتاع ال pistache، فيها les ananas هادو، فيها شوفوا هنا البنات ها ورجع غير الفلفل، هاني نصور لكم. شوفوا هذه تاع الشباح نصور لكم كيما جاو حطوهم في ال chariot. الحمد لله يا رب العالمين، يعني نفرح كي نشوف هذه النتيجة. même كاين صحنها وهنا رجع بشوي شخشوخه هاني صورته لكم، الجاري كل شيء كلاوه ولله الحمد. هذه هي حبيباتي شاركتكم يعني كواليس عرس باتنا في قاعة بن فليس بكل تفاصيله. هنا راني نسربيو لنسا رجاله حطيناهم حطينا لهم في الجاري في الصحونه normal، ورجال ونسا حطينا لهم في les soupières. المهم حبيباتي اللي حبت تشارك في الدورات تتواصل معايا في الارقام، اللي حبت تحجز الاعراس تاعها نقول لكم مرحبا بكم، ام انس ترحب بكم. نخلي لكم شهادة العروس تزيدوا تسمعوها، نقول لكم نحبكم والى اللقاء. لهنا كي كملنا العرس ان شاء الله فات كلشي على خير. هادو حويجات المراة كامل لميناهم هنا، مولات العرسه معانا بدنا كريمة الله يعطيها الصحة، حمرت لي وجهي واحد الماكلة ما شاء الله. غير اللي يخرج قالوا لي حضرنا عراس، صح صح حضرنا عراس تاع طب تاع شخصيات، موش كيما العرس هذا. ربي يحفظك تعيشي الحمد لله بصحتكم. الحمد لله، بوراك، الشوربة، شخشوخة، la salade César، كلش كلش ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شكرا، ربي يحفظك وربي يهنيها ان شاء الله. بارك الله فيك، شكرا.